شو بيعني لك؟ بحس إنه الحب مش حرام، بحس إنه كل حدا لازم يحب بحياته، بس كل شي بوقته حلو. أنا لساتني صغيرة، مثلاً إذا عم تسأليني عن الزواج، بحس إنه أنا لساتني صغيرة على الزواج، مش إنه بدي أنبسط وأعيش حياتي بعدين أتزوج، لا، أنا الحمد لله طول عمري مبسوطة وما حأستنى إنه أنبسط لحتى أتزوج. بالعكس الزواج لسه أحلى و it's more fun مع ال person that you love، مع شريك حياتك. بس أنا بشوف إنه لحتى الواحد يوصل لهديك الفترة لازم تحبي حالك وتحبي الدنيا بشكل مش طبيعي، بشكل مخيف، لحتى تقدري تحبي حدا تاني وتعطيه حقه. فإن شاء الله كل شي بوقته حلو. أكيد لو انخطبت أو تزوجت حتشوفوا. طيب أعطينا مواصفات الشريك اللي ممكن أنت تكوني إنه يعجبك أو يكون okay. يكون عنده هيبة، يكون طموح، مش بس بيشتغل إنه family business، إنه خلص أنا عم كمل already اللي موجود، لا، يكون عنده طموح، يكون يقدر يوفر حياة أحسن من حياتي، لأنه إذا أنا بقدر أوفر 1 2 3 لنفسي، بتوقع من إنسان يكون يوفر لي أحسن كمان، ويكون my best friend.